السلام عليكم يا جماعة. في هذا الفيديو راح نقارنه بين فيديوهاتي القديمة وفيديوهاتي الحالية. يعني شوف سبة المشاهدات النازلة هذه، هل هو خطأي أنا أو خطأ الخوارزميات؟ ما نعرف. يعني إذا كنت أنت يعني متابع قديم حتعرف إن فيديوهاتي زمان كانت تجيب يعني مشاهدات محترمة، 500 مشاهدة، 1000، 2000، 10,000، يعني من هذا القبيل يعني. ونبدأ بهذا الفيديو. فيتيوبر بنات وبس، وأنا أدور على اليوتيوب ما ألقى سوى اليوتيوبر البنات فقط في المحتوى الفيتيوبر. كلما أتعمق وأبحث أكثر ما ألاقي ولا ولد ولا ذكر واحد حتى. هذا الشيء صراحة حقيقي. يعني إذا لاحظتوا حتلاقوا يعني فيتيوبر ذكور قليلين، يعني مش حتلاقوا فيتيوبر ذكور كثير يعني. ممكن السبب يعني لأن المحتوى الفيتيوبر مناسب أكثر للإناث، يعني لأنه من الممكن أن يخجلوا أو يستحوا أو أهلهم ما يسمحوا لهم يعني. وإذا كنت لا تعلم ما هو المحتوى الفيتيوبر، فهي مجرد صورة انمي أو صورة كرتون 2D تتحرك مع جهة الكاميرا الأمامية مع صورتك يعني. وأنا صراحة لما دخلت لحساباتهم على اليوتيوب حتى أن أعرف يعني شو نوع محتواهم، يعني بدون إساءة يعني محتواهم صراحة سخيف يعني. محتواهم سخيف على أساس يعني أنا محتواي كان أسطوري وما كانش محتوى كيف يطور. محتواي كان انتقادي، يعني مش هذاك المحتوى الواو يعني. تقدر تقول محتواهم مقدم للبنات أو للأطفال الصغار يعني معظم فيديوهاتهم تكون عن يا دبلجة أو يحكوا قصص قديمة لهم يعني. إيه نعم، ذاك الوقت يعني كنت بتكلم يعني عن هنادي وزهراء يوني. ما شفتهم يسووا ولا شيء مثير صراحة للإعجاب. مثلا حساب مياو مياو ولا ما أعرف شو اسمها هذه. إيه نعم، ذاك الوقت ظنيت اسمها مياو مياو مش مياو ليفا. يعني اوقات صراحه كانت جميله، وانتم مثلا حكمتوا عليا زله ولا مش عن بالي. خلاص قلت لي انت تكره ميا اوليفا وليش تكرهها ومش عن بالي. من هذاك الوقت خلاص ميا اوليفا صارت عدوي اللدود بلا اي سبب يعني. وبعد ما شفنا فيديوهاتي القديمة، خلينا دوك نشوف فيديوهاتي الحالية ونشوف شو هو الاختلاف. عليه مشاهداتي طايحة من هذاك الوقت. تقراني الشيطان. المهم الله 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 يا اخوي، القلب قول السلام عليكم. حط مقدمة للفيديو مباشرة، يعني قراني الشيطانة ومش عن بالي. حط مقدمة محترمة يا سيدي. خلينا نفتشوا حاجة غرفتي. هذه اللعبة لعبها 100 مرة أنا من بكري صح. جامي ختمتها. لانك بوت نوب ما تعرفش تلعب، باينة هذه، مش لازم تخمام يعني. يا رب ما لقاش قدامي بقى ولا قاعد تحتي. شافتني يا والله غير شافتني إذا قلت يا قراني. شل يعني العيط هذه مخشن صوتك شوية يعني، مش للدرجة هذه. أنا صوتي مش رقيق هكا يعني. شبيبة صراحة ما نقدرش نكمل هذا الفيديو. صراحة باين لي مونتاج ومش مونتاج، يعني باين الفيديو مش قوي يعني. فهمت عليه مشاهدات مش عالية. اسمحوا لي، بربي ان شاء الله المرة الجاية لازم نطور من نفسي اكثر. يعني مهما كنت سيء حكون افضل من بعض الناس هكا. مش حابب نقول اسامي يعني ما نشيش نضرب وانسان من الغيب. المهم هذا هو الفيديو تاعي، ان شاء الله يكون عجبكم. لايك واشتراك والسلام عليكم.